السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الدرس الرابع من دروس الكيمياء بالنسبه ل 3e année du collège. C'est la combustion des matériaux organiques، يعني احتراق المواد العضويه. إذن اول حاجه خصنا نتعرفوا على هذه المواد العضويه، يعني على لا ديفينيسيون des matériaux organiques. بالنسبه لي matériaux organiques sont des matériaux constitués essentiellement d'atomes de carbone et d'atomes d'hydrogène. يعني هاد المواد العضويه هي واحد المواد اللي كتكون اساسا من ذرات الكربون وذرات الهيدروجين. يعني في لا فورمول ديالها خص يكون فيها الكربون والهيدروجين، ويقد يكونوا دي زاتوم اخرين، يعني درجات اخرى، ولكن اللي مهم ان يكون الكربون والهيدروجين في ما بين هاد الذرات. اذا هاد لي ماتيريو اورغانيك يمكننا نقسموهم لناتوريل اي سينثيتيك. ناتوريل هما طبيعيه، يعني موجوده في الطبيعه، وسينثيتيك يعني الانسان هو اللي صنعها مصنعه. les matériaux organiques naturels نقدروا نلقاو d'origine animale et d'origine végétale. d'origine animale comme cuir, laine, bois. لأن هادو كاملين راهم من الأصل حيواني، ونقد نلقاو d'origine végétale بحال لو بوا، يعني الخشب ولا القطن الكوطون اكسترا. ولا سينثيتيك يعني مصنع من طرف الانسان بحال البلاستيك، بحال البابي، الكاوتشو. اذا هادو كاملين سو سون دي ماتيريو اورغانيك. اذا دابا غادي نشوفوا خاصيه اخرى لهاد المواد العضويه. غنشوفوا لا كومبوسيون دي ماتيريو اورغانيك، ونبداو بلا كومبوسيون دو بابي. اذا بالنسبه لا كومبوسيون دو بابي يعني احتراق الورق، غادي التجربه ديالو بسيطه، يعني كنحرقوا واحد قطعه من الورق. شنو كنشوفوا؟ يعني شنو هما لي رياكتيف ديالنا باش نكتبوا لا رياكسيون. خصنا لي رياكتيف يعني متفاعلات. شكون كيكون فيها؟ كيكون البابي يعني الورق، وكاين لو ديوكسيجين، لان في الاحتراق ضروري يكون الكومبيغون هو لو ديوكسيجين اي الكومبوستيبل هو لو بابي. اذا في لي برودوي ديال هاد الكومبوسيون كنلاحظوا كاين لو اي لو ديوكسيد دو كربون اي دوطخ كور يعني اجسام اخرى. يقد يكون الكربون، يقد يكون مونوكسيد دو كربون الا كان واحد الكومبوسيون انكومبليت اكسترا. وبالنسبه للكومبوسيون دو بلاستيك كناخذوا كاين بزاف الانواع ديال البلاستيك. حنا شنو غادي ناخذوا النوع بي او يعني بولي ايثيلين. يعني الا حرقناه شنو كنلقاو؟ لي رياكتيف بطبيعه الحال لو كومبوستيبل هو بولي ايثيلين، ولو كومبيغون سي لو ديوكسيجين. بالنسبه لي برودوي ديال هاد لي رياكسيون كنلقاو لو اي لو ديوكسيد دو كربون. هاي الديوكسيد دو كربون شكون اللي كيقولنا راه كاين؟ لانه هو راه واحد الغاز اللي ما كيبانش، ما كنقدوش نشوفوه. اذا شكون اللي كيقولنا بان هذا ديوكسيد دو كربون راه كاين؟ هو لو دو شو. اذا كنديروا لو دو شو، الا شفنا داك التعكر لو دو شو سو تروبل، يعني التعكر ديالو، كنعرفوا بان راه كاين لو ديوكسيد دو كربون. الا شفنا مزيان هاد لي برودوي دو لا رياكسيون كنلقاو لي زاتوم دهيدروجين، دوكسيجين، دو كربون. هاد لاتوم دوكسيجين منين غادي تكون جاتنا؟ غتكون جاتنا من لو ديوكسيجين اللي كاين في لي رياكتيف. اما بالنسبه للهيدروجين والكربون فين غادي يكون؟ لان شفنا العام اللي فات بان بالنسبه لا رياكسيون هاد لي زاتوم اللي في لي برودوي راه هما اللي خاصهم يكونوا في لي رياكتيف. يعني لو جونغ ولا لا ناتور دي زاتوم سو كونسيرف، يعني ما كتغيرش. داك لي زاتوم اللي كيكونوا هنايا راه هما اللي كيكونوا في لي برودوي، غير هما مرتبطين بكيفيه اخرى باش كيعطيونا دي موليكول اخرين. اذا الا شفت هنايا الهيدروجين، هاد الهيدروجين هذا والكربون منين غادي يكونوا جاو؟ ما غيكونوا جاو الا من هاد البابي.
اذا شنو كنستنتج من هنا؟ بان هذا البابي هذا راه كيتكون، حيت انا ما كنعرفش المكونات ديالو. اذا من هاد لي برودوي كنعرف بان هذا البابي راه كيتكون من لي زاتوم ديدروجين اي لي زاتوم دو كربون. نفس الشيء بالنسبه لي برودوي دو لا كومبوسيون du plastique وبالنسبه للبوليإيثيلين كنلقى لي زاتوم ديدروجين دوكسيجين و دو كربون. الاكسجين قلنا راه يكون جا من ديوكسيد دو لير، وهاد الهيدروجين والكربون غيكونوا جايين من البوليإيثيلين. وبالتالي شنو كنستنتج انا من هاد لي برودوي دو لا رياكسيون؟ اذا لي برودوي de la combustion montrent que le papier et le polyéthylène sont des matériaux organiques. علاش sont des matériaux organiques؟ حيت فيهم كيتكونوا من دي زاتوم دو كربون اي ديدروجين. مني استنتجنا هادشي من لي برودوي دو لا رياكسيون. من بعد غادي نشوفوا d'autres produits de la réaction. إذن بصفة عامة لا combustion des matériaux organiques شنو كتعطينا لو بليس لو ديوكسيد دو كربون وعاد بليس دوطخ كور. يعني كيعطينا اساسا كيكون الماء وكيكون ثاني اكسيد الكربون وكيكون عندي دوطخ كور. وهاد الاجسام الاخرى باش كتعلق بلا ناتور دو لا ماتيير بويولي، يعني كتعلق بالماده العضويه اللي حرقناها. مثلا الا حرقنا النيلون اللي كيكون في الحوايج ديالنا، هذاك راه واحد النوع ديال البلاستيك. الا حرقناه شنو كنلقاو لو سيانور ديدروجين، يعني واحد الغاز اللي هو توكسيك كينتج على هذا الاحتراق. الى شنو كنستنتجو من هنا من هذا البرودوي هذا؟ بان هذا النيلون راه فيه لي زاتوم دو كربون و ديدروجين وفيه لي زاتوم دازوت. اذا منين غتجينا هاد لازوت راه من نيلون. بالنسبه لا كومبوسيون دو بي في سي، اذا هاد النوع ديال البلاستيك اللي شفناه الى حرقناه شنو كيعطينا بالاضافه هادشي راه بالاضافه لو ديوكسيد دو كربون كيعطينا لو كلورير ديدروجين اللي هو واحد لو غاز توكسيك حتى هو. اذا كنستنتج من هنا بان هذا البي في سي مناش كيتكون من الهيدروجين والكربون وكيتكون من الكلور. اذا حيت كاين ما بين لي برودوي كاين لاتوم دو كلور. والبوليستر عاوتاني فاش كنحرقوه شنو كيعطينا واحد الغاز اللي هو ديوكسيد دو سوفر. كنستنتجو بان هذا البوليستر شنو فيه؟ راه فيه لان هذا اوتر كور شنو كاين فيها؟ كاين ديوكسيد دو سوفر. وبالتالي هذا البوليستر اللي كيكون في باغمي لي رياكتيف راه كيتكون راه فيه ذرات فيه هاد لي زاتوم دو سوفر. اذا من بعد غادي نشوفوا شنو هما لي دونجي دو لا كومبوسيون دي ماتيريو اورغانيك، يعني شنو هو المخاطر ديال هاد الاحتراق ديال المواد العضويه. سيما انا كنشوفوا هاد الاحتراق راه كثير بزاف. اذا كاين واحد ليفي سور لونفيرونمون، كاين واحد المفعول ديال الاحتراق على لونفيرونمون وعلى لا سونتي. اذا بالنسبه للونفيرونمون فينا هو هذا الخطر؟ كاين بالنسبه لهاد البروبورسيون ديال لو ديوكسيد دو كربون، يعني الا ارتفعت النسبه ديالو في الاتموسفير شنو كيعطي واحد الارتفاع، واحد لوغمونطاسيون دو لا طومبيراتور موين دو لا تير، يعني واحد الارتفاع درجه الحراره المتوسطه للارض. وهذا الشيء شنو كيعطينا ليفي دو سير، يعني كيعطينا داك الاحتباس الحراري اللي عنده اضرار وخيمه. وبالنسبه ليفي سور لا سونتي، يعني الخطر ديالها ولا التاثير على الصحه، كيمثلها داك لي برودوي توكسيك دو لا كومبوسيون. اذا شفنا بان لا كومبوسيون دو نيلون و بي في سي و البوليستر كيعطيونا دي غاز توكسيك، كلورير ديدروجين ولا ديوكسيد دو سوفر ولا سيانور ديدروجين، هادو كاملين دي غاز توكسيك اي مورتيل. اذا داكشي باش كينصحونا ما نحرقوش هاد البلاستيك ونشوفوا طرق اخرى اللي نعتمدوها بلا ما نلجؤوا لهاد
لهذا الاحتراق مثل إعادة exercice 1. Sélectionnez la bonne réponse. Les symboles des atomes qui sont les constituants essentiels de la matière organique sont يعني الرموز ديال الذرات اللي كتكون اساسا في المكونات ديال المواد العضويه. واش الهيدروجين الكربون ولا الهيدروجين الصوديوم ولا الهيدروجين اي لو سوفر. اذا شفنا في الكور بان لي ماتيريو اورغانيك مناش كيتكونوا essentiellement d'atomes d'hydrogène et de carbone. Les matériaux organiques brûlent en consommant de l'air. واش diazote مونوكسيد دو كربون ولا ديوكسيجين. يعني فاش كيحترقوا المواد العضويه واش كيستهلكوا لنا ديازوت ولا مونوكسيد دو كربون ولا ديوكسيجين دو لير. اذا سي لو ديوكسيجين دو لير سي لو كومبورون اللي ضروري باش تكون لا كومبوستيون. Les matériaux organiques sont des produits, des comburants, des combustibles. واش هما النتائج ديال داك الاحتراق ولا هما اللي كيحرقوا يعني اللي كيساهموا في الاحتراق ولا هما اللي كيحترقوا. اذا بطبيعه الحال هما اللي كيحترقوا سون دي كومبورون دي كومبوستيبل. والكومبورون هو لو ديوكسيجين. لا كومبوستيون كومبليت برودوي اسونسيلمون. اذا هنا كيهضروا على الاحتراق الكامل. اذا واش كيعطينا ديوكسيد دو كربونيلو ولا كيعطينا ديهيدروجين اي ديوكسيد دو كربون ولا كيعطينا مونوكسيد دو كربون اي لو. شفنا بان لي برودوي ديال كومبوستيون كومبليت سي ديوكسيد دو كربون اي لو بالنسبه لي ماتيريو organiques. On utilise exercice 2. On utilise pour réaliser la combustion de polyéthylène le dispositif suivant. ما عرفتش واش باين لكم هاد التجربه اللي ما بينالوش غادي نخليه هاد السيري في لا ديسكريبسيون اللي بغى يتيليشارجيها ويخدمها قبل ما يشوف الجواب. اذا هنا شنو عندي واحد المورسو ديال بي او ديال بولييثيلين. وشنو دايره هنايا دايره واحد القمع واحد لونطونوار هنا فوقو باش كيدوز لي هاد لو غاز وكان نديه مباشره لو دو شو الماء الجير. وشفنا بان لو دو شو تروبلي يعني هنايا لو دو شو تروبلي يعني ماء الجير معكر. اذا هنايا بالنسبه لا كيسيون 1 identifier les deux réactifs pour cette réaction chimique. les deux réactifs يعني المتفاعلين. اذا شكون اللي كيتفاعل هنا؟ كيتفاعل بي او بولي ايثيلين. اذا مع من كيتفاعل مع ديوكسيجين هو لو كومبيرون le dioxygène. 2. Identifiez les deux produits formés lors de cette réaction chimique. Justifiez votre réponse. إذا هنايا قالوا لنا شكون هما لي برودوي. إذا شنو كنشوف هنايا بالنسبة الحوايج اللي ما كانوش في الاول كان عندي البي او وبطبيعه الحال لاغ ولا ديوكسيجين دو لاغ. شنو كتكون لي هنايا بوي يعني داك الضباب اللي هما سون دي غوتليت دو. اذا شنو هما لي رياكتيف كاين لو justifier pour la justification c'est la formation de buée يعني ديال داك ديال هاد الضباب. وكاين هنايا عندي لو دو شو تروبلي يعني راه ليكزيستونس ديال لو ديوكسيد دو كربون. justification اذا لو دو شو se trouble يعني يتعكر. compléter la réaction suivante au nom des réactifs et des produits. اذا هنايا عطاونا نكملوا هاد لا رياكسيون بلي نو ماشي بلي سامبول. اذا النو عندي البولي ايثيلين اذا نكتب بولي ايثيلين ولا لابريفياسيون. هذه راه ماشي سامبول هذه راه لابريفياسيون ديال بولي ايثيلين. بلاص ما نكتبوها كامله كنديروا بي او. اذا الكومبيرون سي ديوكسيجين. شنو كيعطينا لو وكيعطينا ديوكسيد دو كربون
ندوزو ليكزارسيس 3. بالنسبه ليكزارسيس 3 عندنا لو بوليكلورور دو فينيل PVC هو واحد تيب دو بلاستيك، ان ماتيريو بلاستيك ا باز دو كلورور دو فينيل، يعني كيتكون اساسا من الكلورور دو فينيل اللي الفورمول ديالو هي C2H3Cl. دان كيسيون 1 quel est le type des atomes qui composent PVC. شنو هما لي زاتوم اللي مناش كيتكون هاد PVC؟ اذا كاين الكربون والهيدروجين وعندي الكلور. هادو هما لي زاتوم اللي كيدخلوا في التركيب ديال PVC. قالوا لنا لو PVC est-il une matière organique? Justifiez ta réponse. قلنا لي ماتيير اورغانيك باش كنعرفوهم انهم كيتكونوا اساسا من لي زاتوم دو كربون ديدروجين، وكنشوفوا حنايا بان هاد لي زاتوم مناش كيتكون PVC راه كاين الكربون وكاين الهيدروجين. الوغ لو PVC لو PVC est une matière organique. علاش؟ car il contient les atomes de carbone et d'hydrogène. يعني راه كيتكون من الذرات ديال الكربون ومن ذرات الاكسجين. Question 3. Quels gaz peuvent être produits par la combustion de PVC? قالوا لنا شكون هما الغازات اللي يقدروا يتكونوا لي الى حرقنا الى احترق هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو PVC. اذا بالنسبه للاحتراق بما انه هو راه واحد الماتيير اورغانيك، اذا parmi لي برودوي غادي يكون CO2. كاين هاد لو غاز هذا. الا كان واحد الكومبوسيون انكومبليت، حيت ما قالولناش هنايا ان النوع ديال الاحتراق واش كومبليت ولا انكومبليت. اذا كان انكومبليت يقد يكون CO مونوكسيد دو كربون. وكنشوفوا بان هاد PVC فيه لي زاتوم دو كربون دو كلور وكاين الهيدروجين، يعني قد يعطيني الكلورور ديدروجين، يعني هذا لو غاز دو كلورور ديدروجين. اذا هادو هما لي غاز اللي قدو يكونوا parmi les produits de la combustion de PVC. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا سيري ديكزارسيس اللي هي بسيطه وكتعتمد بزاف على المعلومات اللي عندكم انطلاقا من الدرس.